صباح النور يا اغلى متتبعين، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد ونهار جديد. مرحبا بكم معايا البنات والولاد والعائلة والميمات والحباب والصحاب والصديقات الاصدقاء هنا في قيصرية الحميديه، مباشرة عند ياسين ولد الحاج اللي المحل ديالو هو هذا كيف ما كتشوفوا. عنده هاد البولات هادو، معروف المحل ديالو بهذوك البولات الزرقين في القيصريه ديال الحميديه في درب سلطان كازا، قيصرية الحفاري. غادي تدخلوا معايا وتشوفوا الجديد الجديد الجديد، غتبرعوا اليوم. اجيو معايا تشوفوا. صباح النور ياسين، اش اخبارك اخويا؟ لاباس عليك؟ هاني كلشي مزيان؟ والله الحمد لله، امور بخير؟ ربي يخليك، لا يخطيك لا يخطيك. كاين شي جديد ياك؟ ولا بد ولا بد. بحال ديما. دابا غنبرعوا للمتتبعات. والله الا مرحبا بكم. الله يحفظك. وسولونا على السلعة شحال سميتو كيكون الكوموندات، راك عارفه كيكون الكوموندات وكتكون السلعة وكتكون الموديلات. المهم هادو راه بغاوهم، ها هما جبناهم. هادو ما تكاشط اللي وصاوني عليهم المتتبعات البنات. المبره ديال الحرير. ها انتم البنات التكاشط اللي جاو، السلعة اللي جات جديدة اليوم غادي تبرعوا معنا عند ياسين ولد الحاج هنا في قيصرية الحميديه كازا درب سلطان، رقم حل 201. غادي نبداو على بركة الله وغادي تشوفوا لي التكاشط اللي جاو جداد. ها انتم البنات ياسين غادي يبرعكم اليوم في الجديد الجديد الجديد، ما كاين غير الجديد وال top وال quantité موجودة، جميع الالوان كاينين، جميع الموديلات كاينين، قفاطن، جلالب، تكاشط، كلشي موجود هنا عند ياسين ولد الحاج. مرحبا بكم. تهلا ليا ياسين في المتتبعات ديالي، الثمن وكلشي برعهم ليا. المتتبعات غزالات وعزازات عليا. مرحبا بهم. الله مرحبا. الله يحفظك اخويا ياسين، بارك الله فيك، ربي يخليك. هذا كله غير موديل واحد، هذا كله موديل واحد. ها انتم البنات شوفوا ليا هذا الموديل هذا، شوفوا ليا l'orange كي كتبان واعرة، l'orange غزاله والخياطه فنه. دابا غادي نبداو على بركة الله نشوفوا التكيشطات اللي كاينين. نبداو بالوحدة بالوحدة ولا نسرحوا نحلوا كلشي ولا باش من، لان هادشي باش يتطوى صعيبة ياسين. ها انتم البنات الموديل كي داير. هادي قلتي لي شنو سميتها هادي؟ المبره، قطيفة الهواء كيقولوا لها. قطيفة الهواء، قطيفة الهواء. اول مرة غنسمع انا هذا الاسم، هادي قطيفة الهواء. انتم البنات واش حتى انتم سامعين هذا الاسم هذا ديال المبره قطيفة الهواء؟ كانت قديمة هاد الموديلات، حتى هاد سميتو الثليجه وهذا الشيء راه كان قديم. دابا يلاه ولينا كنشوفوا ال tendance دابا à la mode هاد 2023 ما شاء الله. شوفوا لي البنات تكاشط كي دايرين. ها الشيبي، ها الموف، ها الفير، ها ال jaune، ها ال orange، هاد ال vert، هادي تتسرح لينا هادي. ما غاديش نسرحوا لكم البنات السلعة كاملة لان صعيب باش يتطوى كلشي، غتسرحنا غير شي جوج الالوان ولا ثلاثة غادي نشوفوهم ويشوفوهم البنات وياخذوا فكرة ويشوفوا الخياطة كي دايرة ويشوفوا الثمن ويشوفوا كلشي. ها انتم البنات شوفوا لي التكشيطه كي دايرة، تبرعوا لي مع راساتكم. شوفوا لي التكشيطه كي دايرة، شوفوا لي الخدمة كي دايرة، الخدمة ال top والخياطه. كتبان في الظهر شي زواق الظهر. شوفوا لي البنات الظهر كي داير. حتى خويا ياسين هنا باش نشوفوا نقرب لهم البنات. شوفوا لي البنات انا غنقرب لكم كلشي، شوفوا الخياطة، شوفوا لي اللون. ها انتم البنات شوفوا لي التكاشط، تبرعوا لي مع راساتكم. شوفوا لي الخدمة كي دايرة والثوب كي داير، شوفوا لي التكشيطه كي دايرة ديال النخوه، الخياطة ديال السفيفه هكا ديال المعلم. كاينه جوج سفيفات على حسب اللون اللي كاين في الثوب كيف ما كتشوفوا هنا، الذهبي، السفيفه ذهبية وال bleu هكا. هذه بال orange هي. نشوفوا هذه نكملوا هذه يا ياسين. شوفوا لي البنات العقاد راه هابطين حتى لتحت هكا، والفتحة هذه فوقاني كتلبس بحال كيمونو، ولا كتلبسوا كيمونو كتلبس كيمونو هكاك voilà يعني باش نشوف ما كتسدش. شوفوا لي الفوقانيه البنات، كتسدوها ماشي مشكل، اللي بغاها تلبس هكا مفتوحة راه كيلبسها، غير كيدير غير المضمه كتسد. دابا كتسد شنو فيها سلسلة هنا؟ لا ماشي سلسلة، كنسدوها راه كنسدوها هنا كتخيط sur place. يعني السيدة لا بغات مثلا تاخذ تكشيطه وما بغاتش هكا هاد الفوقاني يبقى هكا محلول، بغات شوفوا البنات في اللبسه كي دايرة. ها انتم كيفاش كتجي، يعني مع الحزام مع المضمه راه كتجي تقريبا بحال مسدودة، غير باش ياخذوا البنات فكرة وصافي. ها انتم البنات السيدة اللي بغات شي وحده مثلا تكشيطه وهذه تكون مسدودة راه كتخيط sur place، كلشي موجود هنا البنات، وما تبقاو ليا غير على خاطركم. نشوفوا القفطان التحتاني يا ياسين واش بالكم ولا نص؟ ال sous-manche voilà. الفوقاني ما كيبينش. شوفوا ليا القفطان البنات التحتاني كي داير. ها انتم نقرب لكم، كتلبس مع الحزام ديالك. قفيطين واعر، حتى اللون واعر. هاد ال vert هذا كيحمق، تكاشطه لبسه واعره. شوفوا لي البنات، ها ال jaune بال rose. هذه فيها ال jaune داخل فيها حتى الموف. الخياطة ديالها السفيفه، انتم البنات السفيفه فيها turquoise وال argenté. غير باش ما نحلوش السلعة كاملة. شوفوا لي البنات، هذه حتى هي فيها شوفوا اللون كي داير، السفيفه فيها بالصفر وفيها هذا اللون هذا بحال orange شويه، ماشي foncé. موديلات اخرين كاينين موديلات، voilà راه كاينين. انا عارفك ياسين تبارك الله عندك سلعه نقية ودائما ال quantité موجودة، يعني وقت ما جاو الناس راه السلعة موجودة. كلشي دابا بحال النهار جات عندي واحد السيدة ما علماتنيش، ما كانتش الموديل اللي بغات، فهمتي؟ كون قالت لي الموديل اللي بغات راه تهضر معايا تواصل معايا عاد تجي باش تلقاني واجد، فهمتي؟ جات لقاتو داه واحد كامل، فهمتي؟ جات من الرباط وسمح لينا، ما فهمتي، ما لقيتش ليها جهد. هي ملي تكون جاية كون علماتني قالت لي راه انا جاية الموديل اللي بغيت راه نوجدو لها، جيت لقاه واجد. يعني هذا بالنسبة للسيدات اللي باغيين ياخذوا quantité كبيرة. واحد الموديل شافتو وتباع، قلت لها كون علمتيني بحال هكا جاية مثلا تكون جاية نهار مثلا الاثنين تعيط لي الحد انا جاية نهار قبل كنوجدوا ليها، جيت لقاه واجد. باش ما نبغيش نديرو كيف ما سمعتوا البنات المتتبعين. المهم اي وحده شافت شي لبسه مثلا وبغات تجي تعيط قبل بنهار، ربما تكون السلعة ما كايناش اولا يكون الموديل ما كاينش، لان تبارك الله راه الناس كيتقداو، الجالية المغربية كيتقداو سلعه بزاف، تيديوها حتى الجزائر. دابا دايرين فيديو، حنا دابا دايرين فيديو ورا دايرين الخاميه، علاش؟ باش ما نبغيوش voilà. ها انتم البنات دابا حنا درنا ال rideau هكا باش نصوروا على خاطرنا، لان المحل كيعرف واحد الاقبال كبير والناس يدخلوا داكشي، درنا اضطرينا اننا نهبطوا ال rideau باش نصوروا، باش نصور لكم على خاطري وباش ما يبرزطونيش الناس، لان كانت برزت صراحة بزاف ملي تيكونوا الناس. واخا دابا انا جيت في الصباح، ولكن البنات راه المحل ما تيخواش صراحة، الناس كيتقداو لان السلعة زوينة. شوفوا لي هاد التكشيطه هذه كي دايرة واعرة. غادي غير هذه البنات، هذه لون واحد، يعني الفوقاني شوفوا لون واحد، ما فيش جوج الالوان بحال هذا الشكل مثلا ولا هذا ال orange، هذه لون واحد، ال rouge وال noir، واعرة. هذه فيها، ولكن هاد شوف ها ياسين هذا ماشي هو هذا، هذا شكل وهذا شكل. voilà دابا راه هادشي اللي بغا يعرفوا الناس. ها انتم البنات هذه راه تكشيطه، هذه تليجه، هذه البنات تليجه باش تعرفوا، هذه تليجه. وهذا الشكل هذا شنو قلتي لي سميتها؟ قطيفة الهواء. شوفوا لي تليجه ديال قطيفة الهواء، هذه راه مختلفة البنات على هاد التليجه هذه، يعني راه كاينين جوج الوان ديال تكاشط وجوج موديلات، مازال كاينين موديلات اخرين. ها انتم البنات هذه هاد التليجه هذه، هاد التكاشط ديالها، شوفوا لي هذه كتحمق، غتسرح لينا ياسين اخويا هذه، هذه واعرة، هذه سرحه باش يشوفوها البنات. ماشي مشكل صحيح هذه، ها ماشي واعرة، ولكن هذا اللون هذا انا عجبني، كنتمنى نشوف، نتمنى البنات يكونوا حتى هما عندهم نفس الذوق ديالي. هذه واعرة البنات، شوفوا لي تكشطه كي دايرة، انا غير عجباتني قلت نسرحها، يسرحها ياسين باش تشوفوها، لان انا عجباتني واعرة، اقسم بالله البنات الا مباشرة كتحمق. التليفون صراحة ما كيعطيش اللباسي حقهم، ولكن مباشرة راه واعرة. شوفوا لي التكشطه كي دايرة فيها هاد شنو نقولوا الغوج، دم الغزال، voilà، حيت ماشي احمر هذا دم الغزال البنات، والخضيضر. شوفوا لي التكشيطه كي دايرة واعرة واعرة واعرة. شوفوا لي اللبسه كي دايرة top، والله العظيم الا top، ما كتخليش العقل البنات هاد اللبسه هادي غزاله. شوفوا لي كتحمق كتحمق كتحمق. هاد اللباسي هادو البنات ها هما اللوان، كاين هاد الباج هادي فيها الذهبي، السفيفه الذهبي وال vert، كاينه هذه البنات في l'orange وال saumon، كاينه البنات هذه فيها ال gris وال bordeaux، كاينه البنات هذه فيها الازرق وفيها ال marron. ها انتم كتشوفوا كاينه هاد ال turquoise هذه turquoise داخل فيها البوردو وفيها ال vert، فيها ثلاثة الوان. كاينه البنات هذه بال rose التحتاني rose bébé، والفوقاني القفطان الفوقاني فيه شنو نقول لكم البوردو حتى هو وداخل فيه شوية ديال ال rose. كاينه البنات هاد اللوين، شوفوا ليا هذه حتى هي القفطان التحتاني في ال blanc cassé، والفوقاني كاين ال blanc cassé وكاين هاد ال turquoise هذا وكاين خضيضر داخل فيها شوية الموف. هذه حتى هي واعرة. والخياطه شوفوا ليا الخياطة كي دايرة السفيفه فيها اربعة، شوفوا ليا البنات فيها اربعة ديال السفيفات. شوفوا ليا السفيفات ها انتم البنات الخدمة ديالها كي دايرة فيها اربعة السفيفات. شوفوا ليا الخدمة كي واعرة. نشوفوا هذه حتى هي. هانتوما البنات شوفوا لي هذا اللون. واو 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 واو، top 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 top. ماشي كيدوي، كتكشيطه كتغوت البنات. شوفوا لي ال noir، انا من عشاق اللون الاسود ال noir. واو هانتوما البنات شوفوا لي، متعوا لي عويناتكم، هادشي غزال ما شاء الله. الله يعطي الصحة للصناع التقليديين ديالنا اللي كيخدموا هادشي هذا، الله يعطيهم الصحة، وكان تحية كبيرة لهم بزاف بزاف. واش كاينين في فاس ياك؟ هنا في كازا. المهم سلامي لهم وتحية لهم كبيرة. شوفوا لي الخدمة كي دايرة البنات، النخوه النخوه. شوفوا لي الخياطة، ها انتم البنات التكشيطه كي دايرة، التكشيطه كتغوت. شوفوا لي الدار، شوفوا لي السفيفه كي دايرة. شوف الخدمة، الخدمة خدمة واعرة. هذا راه bateau، هذه سفيفه bateau، ماشي سفيفه bateau، هذه ما تكحل ما والو. voilà إن الصم كيبقى هكا صفر، خدمة نقية البنات. شوفوا لي ها انتم القفطان التحتاني sans manches. نشوفوا القفطان ياسين، هذا بال manches، بال manches هذا. voilà شحال كيبغيو بال manches. هكا كيسحب لي واش لا كاينه اللي sans manches البنات، وهذه ال noir هذه فيها القفطان بالكم حتى هذا. شوف لي لبسه كي انا نزيد مشكل داخل عاوتاني واعرة. واعر واعر، الله يعطيك الصحة. هاد المرة جبتي موديلات واعرين ياسين صراحة. هذا هذه المبره، ها انتم البنات هذا الموديل هذا ديال المبره. شوفوا لي التكاشط كي دايرين اليوم يا البنات، راه غتحماقوا، غادي تبرعوا ليا في اللباسي. شوفوا لي اللون، ها انتم البنات لا تقولوا ما كنجيبش لكم شي حاجة top، شي سلعه. ما نقدرش انا نصور شي حاجة اللي كتكون ناقصه ولا ما تعجبكمش، والله البنات ما نقدر نصورها. شي حاجة اللي كتعجبني انا هي اللي غنوريها لكم واللي غنصورها معكم ونصورها لكم ونشاركها معكم دائما. نجيب لكم شي حاجة top، شي حاجة ديال الرفيع، شي حاجة ديال النخوه، لان انا كتعجبني شي حاجة top صراحة، كنبغي نشاركها معكم. عجبات شي وحده تسكرينيها وتصيفطها لنا. voilà كيما سمعتوا البنات، اللي عجباتها شي لبسه، اللي عجبها شي لون، غير تسكريني الصورة واتصل بياسين، راه غادي نخلي لكم الرقم الهاتف في اول فيديو ديالو. اللي عجبتها شي تكشيطه والموديل تصور الصورة وتصيفطها لي وتقول لي انا راه بغيت هذا الموديل وجدوا لي راه غادي نجي ليه. المهم taille standard، لا فيهم les tailles، فيهم les tailles، حيت كاينه شي وحده اللي كتكون مثلا غليظة بزاف، كنصيبوا لها 3 ايام كنصيبوا لها. المهم البنات اللي كانت شي وحده الوزن ديالها كبير بزاف، يعني نقولوا الدبيديبات كما العادة. ياسين راه كتعجبها الكلمة ديال الدبيديبات، دبيديبات باش حتى هما ما يتقلقوش علينا، يقول لك كتجيبوا غير taille standard وهذا. حتى الدبيديبات البنات راه كاينين اللباسي ديالهم، يجيو مرحبا. 3 ايام توجد التكشيطه ديالك البنات. ها انتم سيداتي شوفوا ليا هذه كي دايرة، واو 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 واو. هذه بالموطار ديال البنات واللون وال bleu واعرة. شوفوا ليا يا البنات الخدمة كي داروا، التكشيطه كي دايرة. شوفوا ليا عباد الله التكاشط كي دايرين. شوفوا ليا اللباسي النخوه اللي عشق هذا اللون هذا غزاله sans manches واعرة. انا مباشرة هي حمقاتني صراحة، اللوينات كلهم واعرين، ولكن اللي عجبتني هذه وهذيك ال noir. شوفوا لي هذه حتى هي البنات، واو. لا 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 اليوم انا غادي نحمق لك انا هنا بعدا. انا عاد شوف المتتبعات بعدا شنو غيديروا، وعلى الواقع كيبانوا احسن. لا مباشرة واعرين البنات. شوفوا التليفون، غير سمحوا لي قبلوا عليا على التصوير، لان التليفون شوية مع تمال هاد الايامات ولا. واحد السيدة راه كانت قالت لي راه التصوير ماشي هو داك، ولكن نوعدكم ان شاء الله يكون التصوير محسن. شوفوا لي البنات ال vert، شوفوا لي ال vert، شوفوا لي ثاني هادي. لا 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 هادشي واعر، هادشي واعر يا ياسين، مرحبا بهم، هادشي واعر. شوفوا لي البنات اللباسي كي دايرين، واو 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 واو، اقسم بالله الا top. شوفوا لي البنات ناري كتحم. انا بعدا شي وحده اللي عجباتني غير حلا خويا بعدا، غير نتمتع بعدا، نمتع بعدا عويناتي انا بعدا، وتمتعوا المتتبعات تام. شوفوا لي البنات هادي بال داك ال vert الخزي وداخل فيها شوفوا لي الموف، شوفوا لي الموف كي داير. شوفوا لي البنات، شوفوا لي التكشطه كي دايرة. ها انتم البنات وعباد الله هادشي كيحمق وكيسطي. شوفوا لي اللباس يا البنات، شوفوا لي اللوان، واو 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 فنه والله. الا سلعه ديال الناس دواقه، شي اللي ماشي دواق ما غاديش يفهم في هاد اللباسي هادو، ما غاديش يعرف اليوم والله العظيم. الناس الدواقه هما اللي غيعرفوا هاد اللباسي هادو، وغيعرفوا القيمة ديالهم، وغيعرفوا يعني اللباسي ديال النخوه صراحة. هادو ديال هاد الموديلات لانهم ديال النقافات، هادو ديال النقاف، هادو النقافات اللي بغاو يتقداو تا هما. ها انتم النقافات اللي بغات تخدم على راسها، كاشطادو ديال النقافات. اييه فيهم الطرز. بالرباطي كيكونوا هابطين البنات هادو بالطرز هابط حتى لتحت، وفيهم اللوان، فيهم منبتين بحال هكا بالحجر. هادو كيخدموا بهم النقفت حتى الكرا، هادو كيخدموا البنات، كاين الكرا بزاف صراحة. هادو كيخدموا الكرا، اللي باغا تدير شي مشروع ديال التكاشط وتكريهم. هذا الموديلات البنات كاينين، ها نتوما اللوان، شوفوا ليا التكاشط. من بعد عاد غنقولوا الاثمنه ياسين، حيت الناس غيبغيو يعرفوا الثمن. هادو خويا الثمن شحال هادو؟ 700 درهم. 700 درهم. ها نتوما البنات هادو 700 درهم. اللي بغات تشري مثلا عندها محل ديال التنقاف، بغات تخدم على راسها، هاد التكاشط موجودين. ها نتوما اللوان، شوفوا لي هاد النوار كي دايرة. اللي بغات مثلا غير الكرا تاخذ تكاشط تشريهم وتكريهم للبنات المناسبات، عارفين لان دابا ولا كلشي كيكري ولا كيشري الجاهز، ما بقاش التخياط، الناس كيخيطوا بزاف لان الظروف ديال الناس كورونا وهذا ما بقاش الناس يخيطوا صراحة، ولا كلشي كيتباع جاهز. وهادو كانوا لقاو اقبال كبير. هاد التكاشط هادو. عاود خدمناهم عاوتاني. خدمتهم هادو البنات كيف ما سمعتوا ياسين، هادو راه 600 درهم. ها انتم البنات هادو 600 درهم ديال هادي. شنو هادي؟ تليجه. ها انتم البنات تليجه جوهره مخيطين بالصم. ها انتم البنات هادو 600 درهم. هادو كيف ما قلت لكم يخدموا مزيان للنقافات ولا حتى الكرا، هادو راه واعرين. لقينا اقبال كبير فيهم. نوار الناس عاود طلبوهم بزاف البنات هادو، لان كان ياسين تحيد هذا الموديل وعاود طلبوه ليه الناس، وعاود رجعوا ثاني المتبعات يقولوا لك شحال وعاود رجعوا الناس كيكومونديوهم، ودابا راه عاود خدموهم عاوتاني ياسين كيف ما كتشوفوا. هادو واعرين حتى هما، مخيطين هكا بهاد الصم، هاد السفيفه هكا هابطة حتى لتحت. السفيفه هادو الصم ياسين هادي ما تبيضش، تبقى هكا، يعني شي حاجة زوينة. المرمى هادي، المرمى voilà. شوفوا لي البنات هاد ال bleu هادو غنيين التعريف، هادو اللون باللون، اللون باللون هادو. شوف هادو غنيين على التعريف، هادو دايرين succès، هادو هما دايرين succès. زوينين فيها اللوان. ها نتوما كاين ال bleu هادي، وكاين فيها هاد شنو نقولوا هادي، لا ترابي. ترابي البنات. شوفوا لي الموديل كي داير. ها نتوما ال bleu marine ثاني، كاين الازرق وكاين ال bleu marine وكاين فيها حتى الخضر بالنسبة للعرائس. كلشي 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 كلشي. ها اللوينات ديالهم. كاين البوردو، شوفوا لي ال bleu ciel كي دايرة. واعرة هذه ال bleu ciel واعرة. شوفوا لي البنات، شوفوا القفاطن ديال جوهره، الموديلات اللي جاو ماشي جوهره. نشوفوا جوهره، نشوفوا جوهره واخا. يلا الجديد ديال جوهره. ها انتم البنات شوفوا لي قفطنا ديال جوهره، فيهم 40 لون. 40 لون. ها انتم البنات 40 لون، والطايات les tailles كاملين البنات كاينين. شوفوا لي اللوينات، ها انتم شوفوا القفاطن كي دايرين. الثمن ديالهم ياسين شحال كيبقاو؟ 500 درهم البنات القفاطن، وكل قفطان بالحزام ديالو. هاد نتوما البنات 500 درهم قفاطن ديال جوهره، مخيطين ناضيين بالحزامات ديالهم. شوفوا لي الحزام كي داير، هذه كتكون فيها البلوروا ديالها. زوينين 500 درهم البنات. حاجة باللون ديالها، هذه بالكحل، بالكحل هذه كحلة مع القفطان. مع هذا غادي تجي زوينة، هاد المضمه كتجي مع هذه. ها نتوما البنات شوفوا ليا. جات مع والله الا مضمات. ها نتوما البنات المضمات واعرين، شوفوا ليا المضمات كي دايرين، يعني شي حاجة top، شي حاجة زوينة، خدمة نقية. شوفوا ليا كل قفطان بالمضمه ديالو، يعني ما غاديش ديروا القفطان بلا مضمه، كتمشيو هنا ناضيين. 20 لون البنات اللي كاين. ها نتوما البنات شوفوا ليا، شوفوا ليا ال noir ال noir ال noir، شوفوا ليا ال noir. voilà تمشي مع هاد المضمه هادي كل حاجة بلا غاندير. voilà الغزالات ديالي غادي ندوزو نشوفوا واحد القفاطن موديل اخر. ها نتوما البنات تبرعوا ليا مع راسكم، شوفوا ليا ال bleu والذهبي كي كيبان. شوفوا ليا القفاطن كي دايرين. هذا القفطان غادي يطيح عندي ما عرفت مالو. شوفوا ليا البنات والله الا عرفني انا كيعجبني اللون الازرق، داكشي علاش جي طايحة عندي. شوفوا ليا البنات القفطان فيه سفيفه هكا، فيه هاد الحجيرات، فيه الكمام، فيهم هاد سميتها هادي جوهر، لا قطيفة الهواء، الكم البنات. ولكن هاد الثوب هذا ياسين شنو سميتو هذا؟ هذاك سميتو الكريب. هذا الكريب البنات، قفطان ديال الكريب، والكم هكا فيه قطيفة الهواء. شوفوا لي الموديل كي داير. هانتوما الموديل الثاني، شوفوا لي الموديل الثاني في ال blanc cassé، وفيه الكم على هذا الشكل هذا. شوفوا لي الكم كي داير. ها انتم البنات ال noir، شوفوا لي ال noir كي داير واعر. يا تبرعوا ليا مع راساتكم البنات. ايوا كثروا ليا من les likes، شوفوا المجهودات اللي كندير باش نبرعكم وباش يبرعكم ياسين حتى هو مسكين. عرفتي ملي كنجي نصور عرفتي شحال كيجبد ديال الباسي وكيبقى يطوي ويجبد والله، باش المتتبعات ديالي يتبرعوا باش ياخذوا فكرة هكا ويجيو مرحبا بهم. شوفوا لي الخدمة كي دايرة البنات، شوفوا لي قفطان هذا ياسين شحال اخويا الثمن هذا؟ هادو البنات شحال؟ 600 كندوزوهم جملة. 600 درهم. 600 درهم. كاين دابا اللي بغى يتقدم عندك الجملة كاين والتقسيط كاين. دابا هذا ثمن الجملة. ما كنضربش معاك حتى حساب، حساب هذا ثمن الجملة 600 درهم. واللي بغى التقسيط حتى حنا ما حنتي الوحيدة كنضرب معاك. المهم البنات ثمن الجملة ولا التقسيط 600 درهم. كيجيو عندي انا كيقول لي من طرف فاطمة والله ما كنزيد معاهم الهضرة. كيف ما سمعتوا البنات راه كيجيو البنات يتقداو وقال لك تيتهلا فيهم. اللي باقي ما جاش عند ياسين يجي مرحبا والف مرحبا. شوفوا ليا الغوجه البنات. وحده واحد مصيفطنا لها الساعة حتى لعندها راهي تكذب لي، راهي في التعاليق تقول لي. التوصيل كاين داخل المغرب وخارج المغرب. التوصيل البنات خارج المغرب وداخل المغرب، وكاين التقسيط وكاين الجملة. مرحبا بكم. اللي بغات شي حاجة مرحبا، ما على الا تسكريني مثلا، تسكريني الموديل واتصل بياسين في الرقم اللي غنخلي لكم في الفيديو، واتصل بيه ويكون خير ان شاء الله. بغيت quantité كبيرة راه السلعة كتوصل ليها حتى لعندها، سواء كانت في كازا، خارج كازا، خارج المغرب، غير تواصل مع ياسين ومرحبا، حتى حاجة ما تخسر خاطركم. ها انتم البنات شوفوا لي قفاطن، هذا قفطان، ها هو الموديل، هذا قفطان البنات. شوفوا لي الخدمة كي دايرة، اللون قفطان ديال الكريب هابط البنات بالخياطه هكا ديال سميتها هادي quatre fils، الخياطة ديال quatre fils البنات، والحجر منبت حتى لتحت والفتحة. هذا الثمن قلنا ياسين شحال هذا؟ هذا 500 درهم. هذا الموديل البنات 500 درهم بالمضمه، اكيد المضمه كيعطي لكم ياسين cadeau من عنده، غير اجيو مرحبا بكم يرحمك الله. هانتوما البنات قفطان ديال 500 درهم، ال rouge وال noir واعر، والاذواق تختلف، كل واحد الذوق ديالو. حتى ال vert مع ال noir واعر. هانتوما البنات 500 درهم. سارعوا قبل نفاذ الكمية، نقول قبل نفاذ ولا الكمية موجودة، يعني كمية موجودة باش ما تخلطوش. هادو البنات 1200 درهم وهادي 1000 درهم. شوفوا لي الموديل هادي اخويا شحال؟ هادي 600 درهم اللي كتشوفوا في المانكا هاكي على هاد الشكل، هادي 600 درهم. غير باش البنات حاولوا تبعوا الفيديو حتى الاخر باش تفهموا مزيان وتفهموا باش تعرفوا الاثمنه كاملة، راه كل حاجة الثمن ديالها. الله يجازيكم بخير، كل حاجة راه بالثمن ديالها. كيف ما قلت لكم، اللي بغات تسول على شي حاجة، بغات تكوموندي شي حاجة، بغات تكوموندي quantité كبيرة، سواء الجالية المغربية اللي بغاو تقداو شي حاجة، مرحبا بكم، اتصلوا بياسين في الهاتف وكومونديو داكشي اللي بغيتو. عارفين الناس دابا كيتقداو معاهم القفاطن، كيديو ملي كيرجعوا كيمشيو كيديو معاهم les cadeaux بحال هكا، اولا كاين اللي تيدي حتى سلعه كيبيعوا تما. كنت في الخليج حتى صحابات الخليج البنات، ما نساوش صحابات الخليج، الامارات، السعودية، قطر، الكويت، الناس راه كيتقداو حتى هما من هنا. اللي بغات شي حاجة مرحبا، كيف ما قلت لكم اللي شافت الفيديو اول مرة غتشوف القناة ديالي غير تابونا ودير الجرس باش توصل بالجديد، دائما الجديد دائما الجديد كيف ديما. وتواصل مع ياسين اللي بغات شي حاجة، كيف ما قلت لكم اللي عندها شي مشروع او لا بغات غير تلبس، بغات تاخذ les cadeaux، مرحبا بها، مرحبا. جيو عند ياسين راه ما تخصكم حتى شي حاجة، حتى شي حاجة ما السيمانة الجاية هذا وعد مندي غنديروا لهم البيسات وقفيطنات 100 درهم، 150 درهم، 200 درهم، ال maximum 250، maximum 250 درهم. هانتوما البنات كيف ما سمعتوا الاسبوع الماجي غيكون جديد وغيكون مفاجات، البيسات على قد الناس اللي ماشي في استطاعتهم ياخذوا ديال 1000 درهم، ديال 2000 درهم، ولا 1500 ولا 600 ليهم، ونجيبهم ليهم ويشوفوا ان شاء الله. كيف ما سمعتوا 100 درهم، نعاود نقولوها ثاني، كاين قفطان 150 درهم، كاين اللبسه 200 درهم، كاين اللبسه 300 درهم. كما سمعتوا البنات هذا جهدي عليكم وهذا جهد ياسين عليكم. والله يا مرحبا، والله الا الله يحفظك يا ياسين خويا، بارك الله فيك، الله يحفظك المتابعين ديال فاطمة، الله يحفظك اخويا، ربي يخليك، بارك الله فيك، الله يحفظك. انا كتعجبني صراحة السلعة ديالك، الناس سلعه نقية وزوينه صراحة، وال qualité تويبات زوينين. والناس البنات كاع الناس اللي جاو تقداو من عند ياسين، من المتتبعات ديالي اللي جاو تقداو من عند ياسين، راه داو سلعه وبقاو على خاطرهم وعجبهم الحال. لا ما كاينش خسر الخاطر. والله الا عجبهم الحال. واحد السيدة كنسلم عليها اللي كانت جات كوموندات دوك les voiles البنات ديال العرائس، كانت خدات واحد الكمية كبيرة من طنجه، يمكن je pense طنجه وقيله. كانت واصلت مع، كتبت لي في التعليق وتواصلت مع ياسين وصلت ليها السلعة، خدات السلعة ديالها. كيما وشكرات السلعة تبارك الله. ما عندي ما نقول، الناس كلهم تبارك الله اللي شافوا الفيديو راه كيجيو كيتقداو كيف ما قلت لكم، لا سواء المغرب ولا خارج المغرب ولا اللي داخل كازا ولا خارج. وهاد les voiles راه باقيين كاينين. اللي كاينين les voiles البنات، ها انتم اللي مازال كتسول على les voiles هما كاينين كيف ما كتشوفوا. شوفوا لي هذا في ال saumon ال voile. كاملين. جميع الالوان كاينين وتبارك الله راه كبار. الثمن اللي قلنا ياسين شحال؟ 150 درهم بحال ديما. وشي. شوفوا لي البنات ال voile قداش. ها انتم النقافات والبنات اللي كيكريو مثلا التكاشط اللي كيكريو. ياسين دار لكم voile باغي يتزوج. ان شاء الله. الله يسهل عليك. ها انتم البنات ياسر راه باقي ما مزوج، اللي بغات تزوج مرحبا بها. نضحكوا شوية. مرحبا اختي، مرحبا. الله يحفظك يا ياسين خويا، ربي يخليك، بارك الله فيك. هذا اي حاجة مرحبا. الله يحفظك. سميت ياسين راه عزيز لان ولدي سميتو ياسين، كنسلم على ولدي العزيز ياسين، ولدي ياسين. وعلاش انا كنجي نتقدم عند ياسين وكنصور لكم عند ياسين؟ لان سميه عزيزه ديال ولدي، الله يخلي لي ويخلي لكم وليداتكم كاملين يا ربي. الله جاو. ها جبد عاوتاني باقي. هادشي اللي كنا صورنا ديك قفيطنات هادو فيهم الالوان. ها انتم البنات باقي يلاه جاو حتى هما. هادو شحال ياسين الثمن؟ هادوك ماشي مشكل. هادو راه الثمن شحال؟ دابا كلشي غيبدا يقول لي الثمن. والوين غزال. شوفوا لي البنات هذا واعر، قفيطنات خفاف هكا المناسبات مثلا مخدومين باليد هادو. ها انتم البنات الخياطات ديال اليد. ها هي في ال bleu شاف. اييه ها هو القفطان في ال bleu. شوفوا لي القفطان، شوفوا لي كيف داير في اللبسه، كيف تيجي فيه الفتيحه هكا في الوسط عفوا. شوفوا لي الفتحة السفيفه. واو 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 l'orange بالخضر واعر صراحة. اللون l'orange كيتواتى مع هاد اللوين، هاد الخضر هذا زوين. بالمضمه. المهم اي وحده بغات تشري من عندك لبسه راه كتعطيها المضمه ديالها، لا تكاشط ولا القفاطن، ماشي مشكل، كلشي بالمضام ديالو، بغي باش تعرفوا البنات. المهم راه كلشي بالمضمه. الثمن ياسين شحال؟ 600 درهم. هذاك البنات القفطه اللي شفتو دابا راه 600 درهم. شوفوا لي البنات هاد اللبسه هذه كي دايرة، ما صورتهاش لكم. شوفوا لي هذه واعرة، شوفوا لي اللبسه عباد الله كي دايرة، كتحمق كتحمق كتحمق، كتغوت ماشي غير كتحمق. هذه بال noir وفيها فوقاني. شوفوا اللون اللي فيه، كاين فيها البنات ال turquoise وفيه الموف. شوفوا لي نقرب لكم، شوفوا اللون، شوفوا اللون كي داير. ها انتم البنات برعوا لي عويناتكم، turquoise وكاين فيه الموف وداخل فيها شوية ال bleu. هذه مفاجاة واعرة كنت مخبيها لك، ها هي تشوفيها. ها بديتي كتجبد لينا ثاني، جبد كتجبد القاع الخابيه دابا. واو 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 واو. شوفوا لي البنات اللبسه كي دايرة، شوفوا لي اللبسه كي دايرة يا البنات، كتحمق وكتغوت. شوفوا لي الخدمة كي دايرة، شوف كي دايرة واعرة. شوفوا لي البنات هذه غنديروا بها مسك الختام وقيله. هذه البنات غنختموا لكم بها مسك الختام. شوفوا لي التكشيطه واعرة صراحة. شوفوا لي البنات اللبسه كيف ما قلت لكم، هذه خلاها لينا ياسين حتى الاخر عاد وجبدها لينا، واعرة اقسم بالله الا واعرة هذه البنات. شوفوا لي اللوينات اللي فيها، شوفوا لي شحال من لون. كاين هذا الخضيضر هذا، كاين هذا ال vert هذا، وفيها الموف، كاين فيها ال bleu. ها انتم البنات فيها ال bleu، فيها الموف، فيها l'orange. هي كتبان واعرة. شوفوا لي البنات اللبسه كي دايرة، شوفوا لي اللبسه كتحمق واعرة. هذه ما جبتهاش لينا من الاول، خليتها لينا حتى الاخر، خليتها surprise للمتتبعات. هذه ما نقولوش لها 3000 ولا 4000 ولا 1600 درهم. 1600 درهم. 1600 سي سولتو شحال كيعمل. واعرة. ها انتم البنات التكشيطه ديال 1600 درهم. شوفوا لي اللبسه كي دايرة واعرة والله العظيم لا تستاهل. مباشرة يا البنات كتحمق. شوفوا لي الخياطة كي دايرة، شوفوا لي الخياطات ال bateau ياك هذيك قلنا ال bateau. السفيفه هكا بالخضيضر، الضفره واعرة الخدمة. شوفوا لي الخدمة التكشيطه ديال النخوه، لا ما تلقاهاش واعرة واعرة. وتشوف شحال كاين الثوب، لا لا الثوب راه تبارك الله الثوب كيعمل 1500 درهم الثوب. هاي درتها لكم. مفاجاة. ها انتم البنات خلاها لكم هاد التكشيطه، خلاها الناس العزاز. والله الا الناس العزاز، الناس العزاز. هذه شوف هذه مولاتها بصحتها. وصراحة والله الا اللي غتاخذها غتبرع. شوفوا لي اللوينات، ها انتم البنات شوفوا اللون، قسما بالله لا top، اللبسه top. شوفوا لي اللباسي كي دايرين، شوفوا لي هذا الموديل الاخر اللي بقى لكم اللي ورينا لكم دابا. شوفوا لي الموديل كي داير. هذا خليتها لكم، خلينا المسك الختام. هذا شحال قلنا ياسين؟ 1600 درهم. والتكاشط اللي كنا صورنا بحال هادو شحال اخويا تامر؟ حيت غيسول خصو تيسولني في التعاليق. انا بغيت ماني يسولني في التعاليق كيعجبني. ولكن عرفتي اش غيديروا لي انا في التعاليق؟ علاش ما قلتيش لينا الثمن؟ علاش ما قلتيش لينا الثمن؟ خليهم باش يسولوني انا، يدخلوا عندي يسولوني. نخليو لهم مفاجاة منك اليوم اخويا. سمعوا البنات، راه دابا منكم الياسين، انا اللي عليا راني صورته لكم. اللي عجباتها شي لبسه البنات تعيط لياسين تسولي على الثمن. المهم الاخرى اللي صورنا لكم 1600 درهم. بس هي الغالية، اما هادو قل. هذيك هي الغالية البنات. المهم هذيك هي ال top في التكاشط، كاين اثمنه قل منها. التكاشط اللي ورينا لكم في الاول راه اثمنه ناقصين على شحال نقولوا بين 1000 درهم و 1500. ندير معاهم مزيان، والله ندير معاهم العريسات. العريسات انا شوف العرائس، تهلا ليا في العرائس. العرائس وحق الله العظيم انا عزاز عليا. حدا كتكون باغا الله تزوج وقسما بالله كندير معاها. والمسكين اللي ما عندهاش ولا الراجل اللي على قد الحال، والله حتى كنتعاونوا معاهم. سمعتوا البنات؟ ايوا غير اللي ما بغاتش تجي تقدم عند ياسين ولد الحاج درب سلطان قيصرية الحميديه. سي ياسين وصلنا لنهاية الفيديو، شنو نقولوا للمتتبعات؟ مرحبا بهم، وراهم يقولوا لك راه تتعاملوا معنا، وراه يكتبوا في ال commentaire، راهم اللي يجاوبوا. سمعتوا البنات؟ هانتوما سمعتوا البنات منكم ياسين دابا اللي دخلت تقول لي ما درتيش لينا الثمن وما قلتيش لينا الثمن. المهم الثمن ديال التكشيطه اللي وليتكم في الاخير، اغلى تكشيطه كاينه عند ياسين هنا نقولوا اغلى تكشيطه كاينه 1600 درهم، اغلى تكشيطه. ولكن تستاهل، تستاهل. لا لا واعرة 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 والله العظيم الا واعرة او واعرة، ما نعاودش لكم غير تشوفوا البنات راه غالي. المهم خويا ياسين ما سخيناش نختموا الفيديو مع المتتبعين. تكاش حمقوني انا، قفاطن حمقوني، سلعه نقية، خياطة واعرة، ما عندي ما نقول. تبارك الله عليك، تبارك الله على الناس اللي صنعوا اللي خيطوا هاد التكاشطه هادو، الله يعطيهم الصحة. ما بقى لنا الا البنات نقول لكم ما تنسونيش من les likes، j'aime j'aime، وكثروا ليا من les j'aime البنات، j'aime j'aime j'aime، كثروا من les j'aime البنات، les j'aime. راه شفتوا شحال كنضربوا ديال تماره، وياسين شحال تا هو مسكين كيتعب. شوفوا ليا شحال ديال اللباسي غيبغي يطوي. والله تعبك راحة، الله يحفظك يا ياسين، الله يخطيك اخويا، ربي يخليك، بارك الله فيك. حنا الهدف ديالنا ان نرضيو المتتبعين، لا سواء لا الرجال ولا البنات. واحد السيدة البارح ولا مع السيد كتب لي في التعليق البارح واحد الفيديو ديال كازاهوم، قال لي واتي ملي كتدخلي كتقولي غير البنات البنات البنات، ولكن انا عارفه البنات كيبغيو مثلا هما اللي مهتمين بزاف بالكوزينه بالماعنه، ولكن راه كاينين حتى الرجال. دابا ما نساوش الرجال، غنبقاو نقول لهم متتبعات تحية كبيرة للرجال والعيالات والبنات والولاد والميمات والحباب وكلشي والصحاب والاصدقاء والدبدوبات والدبيديبات. تحية لكم كبيرة البنات من هنا من عند ياسين ولد الحاج درب سلطان كازا قيصرية الحميديه. طنطان درب سلطان. مرحبا بكم البنات. يلا اخويا ياسين تهلا في راسك، الى فيديو اخر ان شاء الله. ان شاء الله الاسبوع الماجي البنات كاين الجديد واثمنه حصريا عند ياسين. قفاطن هوته غيكونوا ديال 100 درهم 150 درهم حتى 300 حتى 300. قفيطنات cloche. ها انتم البنات كيف ما كتسمعوا السيمانة الجاية غيكون جديد ان شاء الله، وغادي نصوروا لكم، غير خليكم متتبعين. ديال الاثمنه المناسبين. السيمانة الجاية غنديروا هاد الموديلات اللي ديال 100 درهم 200 درهم 300 درهم. كيف ما كتسمعوا البنات السيمانة الجاية غيكون فيديو ان شاء الله، وموديلات ديال 100 درهم 200 درهم حتى 300 درهم، ديال الناس اللي ما عندهمش والناس اللي مقصحين والناس مساكن اللي ما عندهمش باش يشريو تكشيطه مثلا ديال 1000 درهم 800 درهم، غادي يجيب لهم ياسين جديد واثمنه كتناسبهم. فكرناه العواشر هذه اكيد كلشي نديروا ليه خاطرو ياسين، كلشي نديروا خاطرو. يلا خويا تبارك الله عليك، مع السلامة، الى فيديو اخر ان شاء الله.